أنا أضيف شوية قهوة عشان تعزز نكهة الشوكولات، قهوة سريعة التحضير يعني زي النسكافيه. وعلى الوجه أرش على وجه البراونيز من هذا الملح السي سولت فليكس، يعطي نكهة رهيبة. بس تفردوها في الصينية، يعني توزعوا من الخليط وترشوا من ملح البحر على الوجه. يعطي نكهة رهيبة كذا، يكسر الحلاوة حقة الشوكولات، رهيب. خلاص على الفرن تقريبا من 20 ل 23 دقيقة، درجة حرارة 400. أوريكم شكلها لما يخلص. متحمسة توتة؟ بعد 10 دقايق أشيله من الصينية وأحطه كده على شبكة تبريد عشان يبرد قبل التقطيع. يا جماعة يعني أتوقع ما يحتاج أتكلم، عفوا حبيبي، مرة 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 لذيذ. شوفوا كيف الأطراف كده تكون متماسكة، ومن جوا فجي يجيكم كده قطع شوكولات سايحة.